سلام البنات، جيسبر كي راكم كل بيان وكل بخير ان شاء الله يا ربي. وي كيما راكم تسمعوا نهضر بالعربيه. فيديو هادي سبيسيال تيرموميكس، وراح ندير لكم انا اون غوسيت مش الناس الكل تعرفها، مش الناس الكل تعرفها، مش الناس الكل طيبها، بلوتو الناس الكل يعرفوها بيان سور. مي انا الفيديو ديالي تاع اليوم سيتي دون لو بوت انه نحكي لكم على الترموميكس ونفهمكم في الترموميكس بالعربيه، باسكو راهم جاوني وكاين عباد ياسر مازالوا ما عرفوش واش هو الترموميكس، واش نقدروا نديروا بالترموميكس، باسكو ما كانوش يفهموا. ils ont vu beaucoup de vidéos على الترموميكس مي سيتي 99% en français. انا لو بوت تاع الفيديو انه نخلي البنات كل اللي ما تفهمش الفرنسي نخليها تعود تعرف واش هو الترموميكس وواش تقدر دير بالترموميكس. الناس كلها بلتنا بيه والناس كل تهضر عليه بيان سور. ترموميكس سيدتي كيما راكي تشوفي، ما تضحكوش على كلمه سيدتي يعني تعلمتها منكم. ترموميكس كيما راكي قاعده تشوفي هو سي ان روبو نقدروا نطيبوا فيه. هذا لو بول اللي نقدروا نديروا فيه كل شيء. وي هذا اللي راح نديروا فيه كل شيء. ها كيفاه من الداخل يا ريان دو كيما قالوا الاخر يا ريان دو ماجيك في هذا الشيء كل. مي نرجعو بلاصتو. الترموميكس هذا حنعطي لكم لي زوبسيون اللي راهم فيه بلوتو اللي واش راحوا لي الهضره، باسكو نكذب عليكم البنات حنخلي لا فيديو دي ناتوريل، ما جي بريباري ني تكست ني ريان دو تو، راح نهضر ناتوريلمون. دونك راح نقرب لكم جوست باش تشوفوا. هنا هذا ليكران تاعو، دونك لهنا تقدري ديري لو طون تاعك، لهنا لا تمبيراتور، ولا هنا لا فيتاس اللي حابتها. تحبي باغ اكزومبل طيبي لا روسيت تاعك انتيا، عندك لهنا اوبسيون تاع بالانس، اوبسيون تاع بيتران. اوبسيون تاع البالانس البنات توزني فيها ملي بالجرام بخي. شوفوا راني كيت عليها حنحط صبعي، شوفوا جو جوست ابويي اي فوز الي فوار. اب نعاود نحي، نعاود نحط، نعاود نحي. هذه لوبسيون تاع بالانس، حنا قيسي. لوبسيون تاع البيتران، شتو البيتران اللي عندكم هذاك اللي في الدار اللي بالكش الوحده تاعو الدوبل تاع هادي، هذاك البيتران لهنا. وي لهنا توربو نيتواياج. اي وي سيدتي، تحطي له اطره ماء، الاطره تاع الماء هيك هو محطوطه، اب تحطي له معاها اون غوت بركه تاع ليكيد فيسيل، تخليه يغسل روحه وحده تاكا جوست دافونسي ابخي، جوست تشليه والسلام عليكم وفضينا الحكايه. عندك لوبسيون تاع الميكساج، عندك لوبسيون تاع الكويسون دي زو، طيبي فيه العظام، البيض كيما حنا نقولوا العظام. tu m'as compris. تسخني فيه الماء، تسخني فيه الماكله تاعك، ديري فيه لي صوص تاع ربي كل. عنده لوبسيون تاع الروز، طيبي فيه الروز. فيرمونطاسيون، عندك الكويسون لونت وعندك لا كويسون سو فيد. هادوما لي زوبسيون كل اللي ديروا فيهم. ان فيت راح تعودوا واش ديروا في لا كوزين، راح تعودوا ديروا هنا في الترموميكس بيان سور. اوكي واش كنت راح نقول لكم، واش قاعدين الحوايج درك اللي طيبوا فيه في الكوزينيير لا غازينيير. دورما كسكسيير، دورما elle est là. الكسكسيير elle est là باسكو معاه هي. وعندك ان اوتر ايتاج باغ اكزومبل تاع البواسون ولا حاجه فين هكا، ديروها فيها. نحي كوبلي دوزور، وهاو الترموميكس تاعك كامل، وهاي لا كسكسيه ديري فيها
ديري فيها الكسكسي. مو بيرسونيلمون جي ديجا في الكسكس ودرت لكم فيديو ديجا. سيرت الفيديو شويه زربه، ما فهمتوا عليها انا نزرب فيهم الفيديو ديالي. مي بروشينمون ان شاء الله يا ربي نعاود ندير لكم شاك غوسيت بيان ديتايي من الاول للاخر برومي. دونك هاي لا كسكسيير تاعكم لهنا، وطيبي كلش تفوري فيه. لا سوب تاعك باغ اكزومبل تحطي لهنا الخضره تاعك طيب ولا تفوريهم وبعدين طيشاها لهنا وتميكساها. مش راح تجيبي ان ميكسور وتميكسي فيها الليغوم تاعك. باغ اكزومبل كيما قلت لكم كيلا الحوايج تاع البيتران، الكسره، الخبز، الغريف، الكاطو، لا جينواز، كلش راح ديريه لهنا. لي بات تفوري تشرشمي تغلي اي حاجه البنات. هذا الكوبلي دوزير تاعو اللي تقفلوا بيه. عندك لا سباتول تاعو المغرف اللي ديري بها كلش. درت لكم ديجا فيديو ونعصر فيها في الشينه. تقصي بها لو بان تاعك تو، تهزي بها، تخلطي بها، ديري بها كل شيء. فهمتوا؟ وعندكم هذا ثاني، هذا تحطوا فيه باغ اكزومبل لي ليغوم تاعكم. دوك انا عطيتلكم وين يتحط. حيو هذا وين يجي باغ اكزومبل تحطوا فيه الروز، لي ليغوم تغليوهم، تحطوا شويه الماء الداخل، تحبي طيبيها على بابور وهي قاعده تطيب. المهم البنات فرانشمون تقدروا ديروا فيه، ديروا فيه كلش. يعني سي با كيسيون تقدري ولا ما تقدريش. انا درت فيه لي بلا تراديسيونيل ودرت فيه لي بلا موديرن، ولا جو سويفي ميم سي روسيت. باسكو نسيت حاجه ما قلت لكمش عليها، انه عندكم فيه الداخل كوكيدو هذه انا سيت اون ابليكاسيون تحطها انا في البورطابل تاعك، فيها 7000 كالك غوسيت. نعطيكم درك اكزامبل. سيدي نكتبوا سوب، نكتبوا سوب نديرو غوشيرش نشوفوا قداش راح يعطيني غوسيت تاع لي سوب. عطاني 965 غوسيت تاع لي سوب. جو سي باش غادي نشوفوا فيها سي لوان. نقرب لكم 965 غوسيت برك تاع لي سوب. يعني انت درك واش تحبي لا سوب اللي ديراها ولا. وهو قداه فيه غوسيت فيه 7192 غوسيت، ويدير تو طون ميزاجور. عندكم لا سيتروناد، ديري فيه كلش، ديري فيه جو، ديري فيه الحاجه البارده السخونه، كلش يا البنات. كلشي. وراكم تشوفوا انا لي فيديو اللي حطيتهم قبل، درت فيه البيتزا تاعي جو نطيب فيه لاباط، نحاها تروبوزي لاباط تاعي وجاتك لاصوص لهنا. فوالا يعني لا فيسيل راح تنساوهم. لا فيسيل ديجا انا tout est rangé كلش. لا غازنيير تاعي خليتها دركا نقلي فيها، باسكو القليان ما تقدروش ديروه فيه، خليتها غير باش نقلي فيها. ولا ساعات نحب نطيب القهوه تاعي هذيك تاع الشيخه تاع الكريس. سينو كلش لهنا. حتى التاي جربت درتو لهنا وجاني هبل. كاينه غوسيت ديجا داخل تاع لو تي تلقاوها داخل. دونك خلاص القول البنات، درت فيه حوايج تراديسيونيل ودرت فيه حوايج مودرن، درت فيه حوايج تاع الخبز، طيبت فيه كلش. وقاعد نقول لكم كلش جيري ليكيد لي غلاسون يرحيهم. واش تانا عنده تانا كومي سابيل. طلعوا حقه ما قلت لكمش جي با فيني. عندكم الفوي، هو الفوي تاعو هذا هو اللي تطلعوا به لي كريم تاعكم، العظام، البلوند نيج، بديت نباكي. راهم يعرفوني هنا. المهم هذا طلعوا به. يعني يا البنات تقدروا ديروا به كلش. يا قلنا كلش. اللي عندها اللي كاينه وحده لهنا المو كونتردي تجيني، يعني تقول لي نو راكي تكذبي، تجيني يا با سوسي. و جو بريفير اي وحده ما شافتش ترموميكس قدامها، اي وحده جامي طيبت بالترموميكس قدامها ولا شفت وحده طيب بيه، ما تديش رايك، ما دون با طون افي باسكو راكي ما شفتيهش اون فري. C'est pour ça que je propose des ateliers soit en virtuel, appel messenger, en groupe, avec 4 bnets. J'explique tout de A à Z, il n'y a pas de souci. Soit Ginny, soit Njik, un ou Thermomix, ou tu fais goûter un coup, tu m'as dit. Parce que je chauffe beaucoup d'avis des personnes. ما عندهاش Thermomix, jamais شافته في حياتها، شافته غير في des vidéos ولا des
شي با انا دي فيديو هكا تاع فيت في، ولا سمعت وحده عندها ولا ما نعرفش وحده ديكا ما عرفتش تستعملو ديكو بدات تطيح فيه تو قالو سيل دون سون افي. نو سيداتي، شوفي الترموميكس قدامك، خلي وحده تطيب اسيدي حتى مش قدامك اون فري اون فيرتوال، خلي وحده تطيب قدامك دو ا زد وسقساها لي كيستيون كل ابخي روحي قولوا لي ترموميكس مش مليح tout simplement. وانا البنات اللي يعرفوني انه جي جامي بريزونتي ان برودوي ومش اني راني سير من روحي باني راهو توب توب توب، وما تجيش وحده تكومباري لي ترموميكس بان اوتر روبو كويزينير باسكو راهم كاين غير هما تو سامبلومون. انا ديما نقول لهم ما تجيش تكومباري لي توينغو بفيراري، سيرت في زوز يوصلوك بس روحي شوفي الاخرى كيفاش تركبي فيها والاخرى كيفاش تركبي فيها، فهمتوني؟ جو في سيتي aucune marque جو بريسيز باني راني ما نهضر على حتى ماركه. انا بيرسونيلمون دركا اليوم راني نحكي على فورفير، نحكي على تيرموميكس لو تي ام 6 اللي خرج ان 2019. اوكي اش راح نقول لكم؟ انا اليوم راح ندير غوسيت نورمالمون درتها البارح لو 1 جونفي. حنا عندنا عاده من النهار الاول نطيبو الملوخيه، ما تقسمنيش من شريتها باسكو راني جبتها معايا من البلاد الفواحه هي سايتي توجور الملوخيه اللي نطيبها، دونك جي جامي تيستي اوتر مارك كو سالا. راني ندير لكم في لابوب نوريك. المهم الفواحه، دونك نكوبي لا فيديو هاديه، جو بريبار لي انغريديون ونرجع لكم. بيزو. بون غو البنات دركا رجعت لكم افيك اللي قلت لكم راح نطيب الملوخيه معروفه انها تطول باش تطيب اكسيتيرا، وقتها المهم نعطيكم لي زانغريديون، مش راح نقول لكم في ساعه ولا في نص ساعه راح تطيب الملوخيه، راح تشوفوا بعينيك راح تشوفوا بعينيكم. نو نقول لكم على فان سا ما بري كومبيان طون باش ندير الملوخيه تاعي باش نخليها انها تزيد مليح. المهم دونك اللحم انا نديرها باللحم، كاينين اللي يديروها بالكرشه بالعصفانه اكسيتيرا. عندي لهنا بصله تاعي والثوم، نورمالمون البصله قشرتها، هي الحق يقول لكم يعني كي يعود عندك ترموميكس تا بوزوان دو ريان دو تو ابار، مي انا درت سكينه باش قصيت قشرت البصله تاعي بيان سور. دونك بصل، الثوم، الملوخيه بيان سور، زيت زيتونه والزيت، فانا زيت زيتونه نقلي به والزيت راكم عندكم تخلطوه مع الملوخيه، الملح ولي زيبيس. الملح تعرفوه ولي زيبيس عندي انا لي زيبيس تاعي سبيسال تاع الملوخيه شريتهم من البلاد، ما تسقسينيش واش لهم لي زيبيس والله ما على بالي. راح نبداو. دونك اسكو راكم تشوفوا في وحدكم فوق سوبر. دونك دركا نخرجوا من لي روسيت هذوما نحطوهم مود مانيوال، نحيو هذا الزيت واحد البون تاعي فارغ. بسم الله نحط البصل نغسل عليه صح البنات ما بيناتنا بركا اباغ هذا وهذا، هذا اللي زعما درتو بريستيج بركا قدامكم باش نحط البصل باش ما نحكمهاش في يدي، سينو نو نحكم غير هذا بركا، نقشر البصله تاعي نجللها نقصها على 4 ونطيشها ديريكتومون الداخل، هذا راهو زايد دونك حاجه ناقصه في الكوزين. الحاجه الثانيه باغ اكزومبل درك نتوما راح طيبوا فورما، يعني تقشروا البصله تاعكم ومن بعديكا تحكموا سوا ترفعوها تربيوها كيما نقولوا حنا، سوا تقصها بالسكينه ديكو تا بيزون دو لا بلانش، سوا ترحاها في الميكسور. دونك تجيبي هذيك الرحايه تاعك ترحي فيها البصله والثوم باش تحطها في البورما. اون بيان داكور. درك انا البنات حطيتها لهنا البصله انا نرحيها دركا 5 سكوند بس درك ترحيها. بيان سور من يكمل اي حاجه يصوني هب ويعاود يتحل وحده، لكن نعبلكم البنات 5 سكوند نورمالمون تاعي. شوفوا البصله كيفاه، مي فيك لكان هادوما ما يعجبوكمش شويه طواليتو نعاودو نديرو 5 سكوند واحده اخرى. هبطو كيما البصل شوف الريحه اللي بغيتي عينيا، هبطو كلش
حلول ما تخافوش. نعاودو 5 سكوند واحده اخرى فيتاس 5. نلونسي براحه 2 سكوند، هذا ما كل زايده. تسمعوا بالحس ديالو نورمالمون. درك نستناو الحل. فوالا هذا هو البصل اللي حبيته انا. حطو تي با اوبليجي تهزي اشاك فوا البال، انا نهز غير باش نعطيكم البنات، سينو tu laisses ici et tu rack. اب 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 طلعت عليك البصل كامل. دركا واش راح نديرو البنات؟ راح نقليو البصل تاعنا، نحطو اللحم. راني قالوا لكم ما تقدروش طيبوا في الترموميكس. هادو ماز صحونه زايدين البنات، ما نقولوش هما الصحونه، او جوست باش نعدلكم، باش ما نحطش كلش في يدي ولا مشكاره بعد الكونجيلاسيون نحطو في الواحد. بور فير ستيل زعما تو فوا. حنحطو الملح، درك نحطو نحطو ديما ينشف باسكو انا اللي راح نحبسو، ولا نحطو 5 مينوت. هاي سيدي باش نحبسو اشاك فوا. نحطوه 110، نحطو مود كويير ميم با فيتاس 1 صوص انفيرس. هدايا نعدلكم باسكو انا ما تبانش. شوفوا البنات، هدايا سي لو سونس انفيرس كيما نقولو حنا. لي لام الداخل مش قاعدين يدوروا لو سونس تاع السكينه. نعطيكم اكزومبل بالسكينه، لي لام ما يدوروش في السونس هذا، يدوروا في لو سونس هذا اللي من اللوراء. فهمتوني؟ فوالا هوب نفضوا لي 5 مينوت ونعاود نرجع لكم نعدلكم جوست كيفاش قاعده تدور الحاجه الداخل. الدخنة اللي تشوفوها بعينيكم تبدا تطلع، راكم تشوفوا راح تصلوا يا ليل ويا ليل عمري كامل وانا نطيب بيان سور، بصح جامي عاد تحلالي ريحة التفتوفة كيما كاب الترموميكس. نشوفوا في الدخنة فوالا. تفضل لي 4 مينوت هذوما اللي بقاو ونرجع لكم البنات. دونك مادام هو قاعد يقلي دركا ونطلع في حموتو، راح نغطيه باش يقعد كلش داخل. تعرفوا هكا انه الملوخيه تاعكم لازم تدلها تحطها في الصحن باش تدلها الزيت. حاجه راح نصارحكم بها، انا الملوخيه ديالي ديما كي نطيبها نمشو منها برك كيما قلنا نحط شي باسكيت نبقو منها، ونحب ديما نخباها باسكو نحب ناكلها كي كباب تاع بوجور هكا تفرجو ونعاود نخرجها باش ناكلها. دونك لهنا نحط الزيت صافي الزيت سيداتي صافي ما تخافوش. ملوخيتي انا اسمعوني هديه ديالي
كاينين اللي يزيدوها يجروها اكثر من هكا البنات، كاينين يزيدولها فلاور وزيت. انا بور موا الي امبيكابل. فدو الراحة برك مش راح نقول لكم. لا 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 نهبط هذا الصلصة يطلع، نعاود نضرب له ضربة واحدة أخرى ونخليه مليح. ديال لابريود عاود حطيتها البنات ونرجع لكم بوغ لا سويت. بون البنات راني رجعت لكم، نجيكم باش نخليه يكمل لو طون كامل باسكو جو كخوا كو سي بون. الدخله اللي حطيتها انا انا نسمع بلوك بلوك بلوك. فات اتونسيون حاجه البنات، نفهمكم في حاجه. في عود هذا لي لوميير روج سافو دير كو راهو سخون، ما تحطوش يديكم هنا وكاين النقص، غير تحكموه من هنا. انا درك نورمالمون ما عنديش راح يهز فيه، مي جوست راح نعطي لكم برك باش منبقاش نهز نحط في البورطابل تقلى. راح نحط الملوخيه تاعي الداخل. البنات راني قلتها بقيله راح نعاودها دركا، لكن الملوخيه ما بطيتش كيما هكا كل دار كيفاه طيبها، فهمتوني؟ باش من نكريبا بركا دي ديسكوسيون فارغين على الملوخيه طيب هكا وما طيبش كيما هكا. انا لو بوت ديالي انه نفهم البنات بالعربيه على تكنيكس كيفاه نطيبو فيه وكيفاه نديرو فيه، فهمتوني؟ دونك نحطو دركا اون مينيت ولا كدا يتقلى هكا بالملوخيه. مادام نحط له هنا الماء باش نعاود نحط الداخل. نديروها كل هادية نديروها كل مسخون بيان سور. اوبس طار يا ربي. بس باش نحط لها المية نقص عليها بعد السخانة بالعافية، نحطها حكاية تاع ساعة ونشوف. ساعة الأولى نشوف ابخي نديرو الطبيخ تاعك. dans une heure نعاود نعطيلكم اون فيديو dans une heure. نفوت une heure ونعطيلكم كيفاه ولات. اوكي البنات بيزو. حطيتها 1 heure température 100 degrés vitesse 0,5 sans inverse bien sûr parce que كاين اللحم الداخل. كاينين اللي طيبوها يحكموا يطيبوها هي الاولى كي يشوفوها بدات تطيب يحطوا لها اللحم. انا نحب اللحم يتقلى بعد مع التفتوفه كلش كلش كلش. كي نشوف اللحم طاب وهي ما طابتش نحي اللحم تاعي ونكمل نقلها وحدها حتى نزيت لي. فوالا دونك نعطيلكم بعد دون اون كيفاش حتولي لا تكستور
Voilà البنات le retour. Hop. Ça a pris 1 heure. باينه خلاص نعاود نرجعها. نخلطها دوك pour voir la texture قدامكم. حمص زال etc. Donc je remets encore 1 heure. ونعاودو نرجعو من بعد. كوكو البنات. Voilà, la 3e heure راح تفك دركا. انا la première heure خليته مع اللحم، la 2e heure pareil. après نحيت اللحم لقيتو شويه تهرى etc. مي الحمد لله mieux que rien d'ailleurs. ودركا la 3e heure راح تفك دركا ونعاد لكم الريزولتا. فوالا vous êtes prêtes البنات؟ شوفوا الملوخيه تاعي الله. فوالا البنات خليتها في راحتها 3 heures de temps. chaque 1 heure bien sûr. 1 heure الاولى خليتها مع اللحم، الثانيه خليتها مع اللحم كيف نورمالمون خليتها 1 heure et demie باللحم و 1 heure et demie وحدها، مي سي با غراف il est toujours là en tout cas. et voilà البنات